السلام عليكم الاخوة والاخوات، تحياتي لكم جميعا. اليوم غنضربوا جولة في سوق امحريش البيع الخضر بالجملة. يعني غنحاولوا نضربوا جولة هون، نشوفوا الاخوة اللي كيبيعوهم بالجملة، نشدوا فكرة عن الخضر هناتيا، عن سوق الخضر لانه الكثير من الناس ما كيعرفش انه كاين ما شاء الله سوق للخضر بالجملة هون في مدينة كليميم وبالضبط في سوق امحريش. كاين تبارك الله كيجو يعني كاميونات كيخو هون، كيجو يعني من هون كتوزع الخضر ديال مدينة كليميم من هذا السوق هذا. اذا بقاو معايا الاخوة والاخوات. ثانية بعد الزوال الاخوة والاخوات، كاينه واحد الحركية ما شاء الله هون في السوق، كاينه واحد الحركية يعني الناس كاميونات يخو التريبورتورات والحديد الصغير هو اللي يدي السلعة يفرقها هون ان شاء الله. السلام عليكم سي بدر، لاباس بخير هانين؟ سي بدر هو غني عن التعريف من الاخوان اللي يعني كيبيعوا هون وكينشطوا في سوق الجملة في مدينة كليميم. ما شاء الله الخضر fraîche الاخوة والاخوات. كاين الغلاء. كاين الغلا يا اخي. سيدي الغلاء هادشي. السلام عليكم. علاش راجع هادشي؟ هادشي الله اعلم. حنا حدنا السوق. ياك؟ حنا حدنا السوق، هادشي غالي هادشي. سبحان الله، واخا صبت زعما السحاب ولا اله الا الله. هادشي فايت المعدل. لا اله الا الله. الله يهنيه. لا اله الا الله. الله الله يدير السلامة. شحال؟ ايوا لا اله الا الله، يكون خير ان شاء الله. هاد البطاطا بكم السي بدر؟ هذه اليوم تسوقناها سيدي ب 4500. 4500. 5000 هنايا. 5000 هنايا. ما شاء الله. هذيك الحمراء كاينه. هذه هي الحمراء فيها الجماركات، هذه الفريت. هذه ديال الفريت. 5000. هذه ماشي فريت، فريت كاملة هذه. هذه فريت. لا هذه لا. هذه لا. ديال العادية هذه هي 5200. 5200 ديال الفريت. 5000. 5000. ما شاء الله. السوق غالي. بالنسبة للمطيشه؟ مطيشه كطيح بديك 4 دراهم، 3 دراهم ونص. باش كطيح 100 درهم، 2200. البصله اللي غالية 13 درهم. شحال؟ البصله 13 باش تطيح بالجملة 13 درهم الاخوة والاخوات بالجملة. يعني ملي كنلقاوها حنا 260 في التقسيط ولا 280 راه اليوم 13 درهم. اليوم الحد 8، اليوم الحد الاخوة والاخوات 8 مارس 2026. عبرتي ليه؟ زيد عليه تمايا، زيد عليه الورقة ديالو. والفلفله شحال لحقها سي بدر؟ 8 دراهم. 8 دراهم. 8 دراهم باش كطيح بالجملة. يعني بحال الحمراء بحال الخضراء ياك؟ بحال. وبالنسبة لهاد السوريس؟ كطيح اسيدي ب 4 دراهم. 4 دراهم باش كطيح يعني فايت 300 باش كيطيح. الله يسمح لنا من الباعه ديال التقسيط الصراحة. هذا فايت 300 اليوم. فايت 300 اليوم هذا بالجملة. الا باعوا ب 400 ما يشد فيه والو. ما يشد فيه والو ب 400. يعني هذا الاخوة والاخوات راه الناس كيدوه بالجملة ب 300 اليوم، 15 درهم بالجملة من سوق محيريش، ويعني يبيعوه حتى ب 400 بهذوك البقايا اللي كيبقاو ما غاديش يخرجهم الحساب. الله يلطف. بالنسبة للخيار 5200 باش كيطيح الكيلو. 220. 11 درهم باش كيطيح. 11 درهم. الاخوة والاخوات هذا هو. 3200. 7 درهم باش كيطيح. يعني عموما كاين الثمن سي بدر، كاين الثمن تبارك الله. الليمون شوية موجود. الليمون موجود. شحال كيطيح الكيلو الليمون؟ 5 دراهم الجملة. هذا نبيل تا هو 90. دابا هذا نبيل. وهذا؟ هذاك سانجيل، هذا ماكله وعصير. هذا ماكله وعصير، هذا غير ماكله. هذا ماكله. بالنسبة للجلبانه؟ الجلبانه 11 درهم. 11 درهم الجلبانه بالجملة. اذا هذا زيد اخويا زيد. نعم بدر. 12 11 هذا اليوم اللي شوية. هاد يومين نقصت شوية. شوية وصافي. l'avocat هي غالية شوية. l'avocat شحال باش كطيح؟ 30 درهم باش كتوصل دابا هنايا. 30 درهم. 30 درهم ما شاء الله. ولكن هذه جوده زينة. هذه. البروميان هذه. يعني البروميان راه كطيح ب 30 درهم الاخوة والاخوات بالجمله، يعني ما شاء الله كاين عموما الاثمنه مرتفعه. سي بدر الله يدير السلامه. كثير على الدرهم شو محمد. الله يدير السلامه. هادشي كثير، الناس الله يحسن العوان وصافي. الله يحسن العوان. اللي كيسقط انا كنبيعوا الجمله، واللي كيسقط الله يحسن العوان. الله يحسن العوان. هادشي اللي بنقول لك انا، ما حنا مازال ما كنبيعش ما عادي تبيع. يحسن العون اللي يسقط ويحسن العون اللي يستهلك. واللي يستهلك راه اكثر واللي يسقط. واللي يسقط. كيلو كيلو راه كاين. هو اللي كي كياكل العصا. هو اللي كياكل كيبيع العصا. النص يلوح النص. اللي يدير كيخسر السلعه. اللي يدينيه مع داك التقلاب وداك. ديت انا بطاطا من هنا نص ديال الصندوق اللي مشى ليه. النص مشى في داك. النص مشى، لا. كله واحد مقطع. سوريس. كله مقطع بداك الباس. يا والله يدير السلامة السي بدر، الله ييسر، الله يجيب التيسير. السلام عليكم. الخس شحال الكيلو؟ 300 وشي باش يطيح. يلا تحياتي. إذا الإخوة والأخوات، هي كيف قلت لكم راه ما شاء الله، يعني سوق محريش للجملة لبيع الخضر بالجملة، راه ما شاء الله يعني واحد السوق اللي ما شاء الله راه كتدخل له كميات كبيرة جدا من الخضرة ما شاء الله. كيف طراعوا والكماين دائما يعني داخلين خارجين. نتوما اسمح لي ولدي، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. يعني انتم مطيشه ما شاء الله، هي كتدخلها جميع انواع. وحده من الشاحنات اللي كتجيب الخضر لهذا السوق راهي كتخوي دري، تصادفت معاها وهي تخوي. الشباب الله يعاونهم، ها هما راهم الشباب خدامين ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم. انتم الاخوة والاخوات هو السوق محريش اللي يبيع الخضر ماشي دوك الاسواق الكبيرة اللي غادي نقارنوه بين زكان ولا بمدينة العيون ولا، ولكن هو كيبقى سوق من الاسواق ديال توزيع الخضر، يعني هون على مستوى الجهة سوق لا باس به. سوق يعني راه كميات، الا جا الواحد يحصي الكميات اللي كتمرق من هون من الخضر راه كتبقى كميات مهمة ما شاء الله. التفاح هو ومازال انا راني جيت في واحد الوقت اللي في واحد النهار اللي يعني ما هو من الايام اللي كيكون السوق فيها عامر بشكل كبير. قرعه. الاخوات دائما وانا نتجول بكم في سوق محريش لبيع الخضر بالجملة. انا هون عند يعني احد الاخوة اللي كيمارسوا النشاط التجاري هون في هذا السوق ومتخصصين في المجال ديال ال dessert. بغيت نتكلم لنا اليوم عن ال dessert، اثمنه ال dessert والانواع ديال ال dessert، هما اللي نقبضوا عنده فكرة ان امكن ذلك عن انواع ال dessert، لانه كيف كتعرفوا مثلا هذا الليمون هذا راه كيكونوا فيه بزاف ديال الانواع، حنا كنعرفوا غير الليمون وصافي، ولكن كاينين الناس في المقابل اللي كيفهموا في هذاك الشيء. السي العربي بخير اسيدي، هانين، بارك الله فيك، مبروك عواشيركم، كي درتوا مع رمضان؟ الحمد لله بخير، ياك غالبينو قضية بخير على خير الحمد لله، والله يتقبل، المهم هو القبول، الحمد لله، الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال، والله ينزل لنا ولكم البركة، والله يرخص الاسعار ان شاء الله، الله يسخر يا ربي يا مولانا. هذا الليمونه السي العربي دري، هذيك صالاسيانا، هذه لاسيانا تسمى صالاسيانا، صالاسيانا، كاين صالاسيانا وكاين نافير وكاين فالاسيانا، عطا الله. دابا هاد صالاسيانا مثلا ديال العصير ولا الماكلة؟ عصير وماكله، عصير وماكله. وشحال كدير الكيلو بالجملة؟ 4 دراهم، 4 دراهم جملة ما شاء الله، fraîche جديدة تبارك الله هذه ما شاء الله. واش فيها من نوع ثاني هذا؟ هذيك صالاسيانا، فالاسيانا، هذه فالاسيانا وهذه من عمها صالاسيانا، اشنو الفرق بيناتهم؟ هذيك حمراء وهذه صفراء صافي، اما كاملين هذه دابا في الشجرة كتدور العام، عام كتدور العام في الشجرة، العام وهي في الشجرة هاد تدخل عليها جديدة فالاسيانا، سبحان الله العظيم. صالاسيانا لا كدوز 3 شهور 4 شهور ما تفوتش 3 شهور صافي تجمع راسها، كلشي الليمون 3 شهور 4 شهور، 3 شهور 4 شهور يعني في الشجرة، في الشجرة لا في الجني ديالو، في الجني. إيه. دابا هذه العام كامل تجمع الشجرة كاملة تدخل عليها الولده الجديدة الفالاسيانا. تبارك الله، هذه لا 3 شهور كتفوت وقتها، كلشي الليمون نابل المنظليه كلشي داكشي 3 شهور 4 شهور كامل، وسبحان. سبحان الله العظيم. نبيل كاين؟ لا، نبيل لا، ما. نبيل ما كاين للاسف. باش 6 دراهم. 6 دراهم طالعه، امال هادو تقريبا نفس الثمن. 4 دراهم فاش كندوروا هذا. بخيرت. هذا بوعويد. هذيك بوع. بوعويد هذا، بوعويد دايرة الاخوان. 16 درهم. 16 درهم باش كتقام. هذا جوده زينه، يعني باش كتعرف سي العربي الجودة الزينة درك؟ دابا اللون. اللون ديالو. صافي. اللون اصفر. اي اصفر. دابا اللون هذيك دابا طيبه، الماكلة هذه لا، خضراء. ايه، هذه مازالت خضراء. خضراء شوية. وهذه دابا اللي خضراء بشحال؟ دايرة 14 هي وهذه. ايه، شو حتى الطياب كيدخل في الثمن. ضروري، راه من اللي داك الشيء. ايه، من الايه. جوج دراهم بين هذه وهذه في الشراء من اللي. 2 دراهم الاخوه، ها هما الاخوة والاخوات، دابا هادو راه جوجهم بوعويدات. هذه ولكن واحد 14 غلط ديال. ولكن هذه، شوفوا، هذه هي اللي ديال 14. هذه 14 درهم الكيلو بالجمله، وهذه 16 درهم، و2 دراهم ديال الفرق. الاخوة والاخوات، شفتوا اللي ما كيفهم في الجودة، في ال dessert. الجودة. الجودة هي في الجوده. سبحان الله العظيم، هذه راه طايبه fraîche. شوف، ياك ما بدلتهم لك؟ لا لا. ياك هذا هو نيت. 14 حتى هي. حتى هي 14. دابا هذه طايبه شويه، مزيان. بالنسبة لل mangue. اذا كاين ال mangue الاخوة والاخوات، ال mangue انا ما كنفهم فيه والو ديال السي العربي. ال mangue دابا هذه تقريبا دايرة 40 درهم. 40 درهم للكيلو. مزيانة. جمله. أي. جمله. كاينه هذه. هذه دابا ديال افريقيا دايرة 35 33. 35 33. ديال افريقيا. ديال افريقيا. وهذه ديال البرازيل. ها انتم الاخوة والاخوات، كاينه هذه باش ندير المقارنه، وكاينه هذه. ها انتم، هذه 40 درهم جملة وهذه 33 35، يعني 5 دراهم de différence. هذه كتجي من افريقيا وهذه ديال البرازيل. من البرازيل كتجي. سي شوف منين كيجينا ال mangue، ما كاينش عندنا ديال البلاد ال mangue. لا. ال mangue. اذا هون التفاح. عندنا الابيض اللي عندنا. التفاح كاين غير هذا الاصفر هذا. كيدور 12 13 فاش كيدور البيضة دابا، حاجة نقيه. 12 13 درهم جمله، جمله، تبارك الله. وكاينه ديال 11 ما بقاتش عندنا. ديال 11 درهم ديك الرقيقة وقيله. moyenne شوية. moyenne. وكاينه الحمراء دايرة 13 14. الحمراء 13 14 حتى هي. هي اللي دايره، واني ما عنديش. هذه طالعه في الثمن. هذه 12 درهم دايره، 12 12 ونص 13. 12 12 ونص حتى 13. هي فاش غادي. يعني كاين هنايا هذا المندالين. المندالين. غليظ، غليظة غليظة شوية ياك؟ هي هذه ما هذه سميتها النوفا. سميتها النوفا. النوفا. يعني المنداليه حتى هي فيها الانواع. النوفا فيها فورار وفيها والي. فرر، عالم هذا الشيء، سبحان الله العظيم. هذه النوفا دايرة 5 دراهم. 5 دراهم هذه جمله، 5 دراهم جملة الاخوة والاخوات. الماركة دايرة 3 دراهم، 2 دراهم ونص، واني ما عندهاش. ياك ماشي هذيك الملسه؟ الملسة. المليسه هذه 3 دراهم، هي رخيصة شوية في السوق. l'avocat هذه رقيقه شويه، هذه ديال فين؟ هذه موسكا هذه. هذه ديال برا، لا ماشي ديال برا، ديال فين هذه؟ تكون ديال اسبانيا ولا اسبانيا ولا بحال هكاك. 100% اسبانيا تكون. وشحال دايرة هذه السي هذه العربي؟ دايرة 30 درهم. 30 درهم بجمله. ايوا، هذه première هذه حاجة نقيه. حاجة نقيه، باش كتعرف première من؟ دابا العصير ديال هذه خضر. وهذيك اللي رخيصة شوية كيكون العصير ديالها ابيض. كيكون بيض، عندك ديالها الصح. كيكون بيض وخالق الماء. شريت وحده ذاك النهار عصيرها ابيض. بيض وعايد الماء، هذه لا، هذه خاطره. إيه. العصير ديالها خضر وخاطر. عجيب. إيه، هذا هو شحال الفرق. شحال قلت هذه؟ 30 درهم 30 دايرة. 30 درهم. والله. ولكن السي العربي باش تعرفهم هكا بالعين؟ معروفة هي، الشوفه ديالها. غير الشوفه. ما كنعرفوها كتبان. حنايا. كتبان مزيان. كاينه هذه بحال غليظة شويه. لا لا، بحال. بحال غير بانت لي. كاين الكيوي. الكيوي. بالنسبة لهذا ال moyen. ال moyen. هذا هذا داير 20 درهم. 20 درهم. كاينه فيه 35 وفيه 45 50. 35 و 45 50. 50 يعني كل. داكشي واش بالكبر ولا باش؟ اي، دابا ديك هذه دابا ال moyenne دايرة 20 درهم، والغليظه ديال هذه ثاني تقريبا دايرة 35 30. 35 30. والغليظه دايرة 45 40. الغليظة كاع. بحال التفاح. 45. الغليظة حبات غلاظ. يعني هما غير من الحجم، غير الحجم، ولا ال qualité هي هي؟ triage، كيتريو الغليظة. كيتريو، يفرقوهم. ثلاثة الاصناف. امال هي نفس الشجره. ثلاثة الاصناف اللي كيديروا فيها. نفس الشجره. وخير السي العربي. الله يبارك فيك. وسيدي رانا مرة مرة ان شاء الله نزوروكم. نشرفوا بزاف. درك رانا زعمنا عليكم. مرحبا بك. ان شاء الله. مرحبا بك. ان شاء الله يا ربي. الله يبارك يحفظك فيك. السي بارك الله العربي. فيك. السلام عليكم، السلام عليكم. اذا هذه الاخوة والاخوات القرعه، القرعة ما شاء الله ديال البلاد المعروف منين الحاجه؟ تيدالت. هذه السلعة تبارك الله ديال تيدالت، ها هي كتشوفوها حجم صغير ما شاء الله. ديما هذه متوفرة في السوق. دائما تبارك الله. يعني هذا السيد هون مختص بهذه القرعة ديال. ديال البلاد ديال قليميم، اقليم قليميم، جهة قليميم وادنون، ولكن بالضبط من تيدالت، كتجي من تيدالت. ولكن كاين الحاج كتكون في بلايص اخرين من غير تيدالت، كاع في المناطق ديال قليميم، في القصابي وكل شيء، غير هذه اللي كاينه اليوم ديال تيدالت. وشحال دايرة في الثمن هذه في الجملة اليوم؟ ثمن الجملة دايرة 6 دراهم. 6 دراهم الجملة دايرة اليوم الاخوة والاخوات، يعني الدرك موزة دايرة 6 دراهم. ها هي دائما الاخوة والاخوات الصور راه كنقلوهم لكم من سوق محيريش، يعني بمدينة قليميم، جهة قليميم وادنون، هو سوق بيع الخضر بالجملة. الحاج الله يتقبل. مرحبا. الله يحفظكم. الله يسهل. الله يحفظكم، الله يتقبل ان شاء الله الصلاة والصيام والقيام. اذا الاخوة والاخوات هذه شفتوا معايا القرع والحاج، هذه ديال ماشي ديال البلاد، حتى هي ديال واد الصياد. تبارك الله، انتم راه كاينه السلعة ما شاء الله ديال البلاد، رانا في منطقة فلاحية واخا هكاك. هذه ديال واد الصياد، القرعة تبارك الله الحمراء كبيرة fraîche ما شاء الله، هذا الشيء مع الصيام وداك الشيء كيشهي، الله يسمح لنا. ديال الاخوة والاخوات نقلنا لكم اليوم الاجواء بسوق امحريش لبيع الخضر بالجملة. يا الاخوة والاخوات، وانا نتجول معكم في سوق امحريش لبيع الخضر بالجملة. يعني هذا كاين هون الحريف ما شاء الله، يعني الحريف، هذا الحريف ديال فين الاخ الكريم؟ ديال شيشاوه ما شاء الله. جاي من شيشاوه، جا غير اليوم ولا ديما كتجيبوه؟ يوميا كنجيبو حريف. يوميا تبارك الله من شيشاوه. وشحال الثمن ديالو اليوم؟ 7 دراهم بالجملة. تبارك الله طالعه البصله. ما عرفت اخي انتم كتجيبوها من بلادها، شنو السبب زعما في هذا الطلوع اللي طالع هكا البصله؟ قليله شوية، قليله. يعني قليله في السوق. قليله في السوق. داكشي علاش؟ كاين الاقبال عليها في هذا رمضان. كاين الاقبال عليها بزاف. دابا وكان كانت رخيصة ما تبقى كاع في السوق. تقول اللهم بعدا غاليين الناس كيدوا شوية بشوية. شوية بشوية. استقرموا. يا شهد. مزيان. هذا المهدي ديالنا. وينو؟ ها هو فين هو؟ السي المهدي. لا لا لا، السي المهدي ما تخاف والو، السي المهدي حنا الانسان الى ما. اذا الاخوة والاخوات خيزو ما شاء الله، خيزو هو اللي خارج بوفره ما شاء الله تبارك الرحمن في سوق محيريش اليوم. خيزو هذا من 4 دراهم الى 5 دراهم بثمن الجملة اليوم في سوق محيريش. اليوم الحد بطبيعة الحال، دائما كنتكلم لكم يوم الاحد 8 مارس 2026، يعني في رمضان فضيل ما شاء الله. اذا كاين اللي كيقول الاخوة والاخوات واحد المعلومة ديتها اليوم مهمة من هذا السوق، كيقول لك كاين خيزو ديال فريغو وخيزو جديد. هذا دابا اللي شافوا بالورقة كيقول لك خيزو جديد، وهذاك الاخر اللي كيكون في الصندوق مازال نشوف الا جبرته في السوق كيقولوا عنه خيزو ديال الفريغو. هو لا ما كاينش خيزو ديال الفريغو اللي قالوا لي الناس يعني الاخباريين في ال domaine، قال لك خيزو ما فيش ديال الفريغو، فقط هذاك كيكون مغسول، كيكون في شي بلاصة. منين كيتغسل؟ قلت لي استاذ هذاك من الغرب، ما الغرب كيكون مغسول وسطات وبرشيد وهذاك الشيء. اذا هذا هو الاخوة والاخوات خيزو. الجودة تبارك الله كاينه. تبارك الله الاخوة والاخوات، السلعة ما شاء الله داخله اليوم، ها هي الجودة كاينه ما شاء الله، كاينه السلع متوفرة في هذا السوق ديال محيريش. تبارك الله هو ما شاء الله مليح ما شاء الله. هذه دابا قليع غير اليوم هذه. لا باينة. قليع ديال اول النامس. اول النامس واني مازال تبارك الله شاده الماء. شاده الماء. درك هذه ديال الفريت. البطاطا راه فيها انواع ياك؟ الساعة دكاله ديال دكاله هذه. واخا تشوف فيها الضرابي تبارك الله زينة. زينة زينة ما شاء الله ما شاء الله. شحال درك دايرة هذه في الجملة اليوم؟ الجملة 4800 5000. الصندوق. هي الصندوق. شحال طيح الكيلو تقريبا؟ طيح 7 دراهم. 7 دراهم الكيلو. ما شاء الله، ولكن حاجة مليحة ما شاء الله fraîche. ما نعرف واش يصلح فيها الفريت هذه ولا لا؟ هذه لا، ما تصلح. هذه ما هي فريت. ديال الشتوكه. قول لي سي عبد الله. نعم. دابا الفريت كاينه شي تقنية باش نعم سي خالد كيتكلم في التليفون، بغيت غير نسولو واش كاينه شي تقنية باش نعرفوا الفرق بين الفريت واللي ما هي فريت. واللي ما هي فريت. ما هي فريت. قلت لك دابا الا بغيت نعرف الفرق بيناتهم نقدروا نعرفوه بالعين. الحريفيه يعرفوها، ديال الفريت يعرفوها الحريفيه. باش كيعرفوه؟ وهي ديال الفريت تكون ناش سميتها ديزيري. ديزيري. كتكون ناشفة ولا شنو؟ لا. بخير، هاني دايرو معاه دابا نيت. ايه دابا راك داير الروبورتاج. ايه الله يحفظك. قلت لك مزيان مزيان سي عبد الله. وبالنسبة لهاد البصله، خي البصله بغيت نسولك سي عبد الله، غالية هاد الايامات؟ غالية من بلاصتها. وداك الشيء زعما مناش؟ اليوم راه طالعه 13 درهم. الجمله. تبارك الله تبارك الله. غالية اخويا. والسبب لا زعما؟ اخي. واش بها قليله في السوق ولا؟ قليله وعليها طلب، عليها طلب. طلب كثير. الخضريه مازال ما كاينه. يعني دابا الخضريه اللي كتحط في السوق مازال ما مازال. هذه درك يلاه تنتجت ولا كاينه في الفريكوات؟ لا لا ماشي فريكو، هي كيديروا العرارم. ما كتكونش هي في الفريكو. كيديروا الششوار هما. الششوار ما كتكونش في الفريكو هي. لا لا. غير كيقولوا راه ديال الفريكو. لا هذه ما هي ديال الفريكو. ماشي ديال الفريكو. مزيان. ما قلت لي 13 درهم اليوم دايرة. وبالنسبة لهاد الباربه؟ الباربه 4 دراهم. 4 دراهم. كيكونوا فيها انواع حتى هي، كتكون رقيقه الغليظة. اي حاجة المليحه 4 دراهم جوده. 4 دراهم الجودة. دابا هذه بحال قلتي راس السوق دابا هذه. ما شاء الله. ما شاء الله. اش كاين اخر دخل اليوم؟ دخل الخيار، دخل هذه الفلفله. ديال الفلفله. ما شاء الله. هذه الفلفله شحال دايرة اليوم؟ 140 درهم. 140 درهم. شحال كتبقى من الكيلو؟ كتبقى تقريبا شي قولي 10 دراهم. 10 دراهم. 10. والخيار؟ الخيار هو 5600. 5600 كيتقام غالي شوية حتى. ها هو نيشان الفرق باش كيتقام. 10 دراهم باش يتقام. 10 دراهم الخيار تبارك الله بالجملة اليوم في سوق محريش بالجملة. واش داير هاد الدنجال السي عبد الله؟ الدنجال 100 درهم، 90 درهم، 100 درهم. 90 درهم 100 درهم. بشحال يطيح؟ كيتقام شي 4 دراهم. 4. 5 دراهم كاع. 5 دراهم. 5 دراهم تبارك الله. 5 دراهم. شوف لا هي كاينه. شوف لا بشحال؟ شي 8 دراهم باش كتقام. 8 دراهم ما شاء الله. شوف لا ما شاء الله 8 دراهم. يعني السوق عموما سي عبد الله زايد ياك؟ شوية شوية. مطيشه هذه. مطيشه. قول لي يا سي عبد الله. 120 درهم. مطيشه دابا بغيت غير نسولك الله يجازيك. دابا كتمشي كتلقى واحد المطيشه 7 دراهم وحداها مطيشه ب2 دراهم ولا 3 دراهم. هذيك ديال اللي هي ب7 دراهم ديال القصير. ديال لاصير. هي ديال القصير. والاخرى ديال برا العادية. ديال العادية. يعني هذيك ما كتصبرش. وما كتصبرش، والقوم ديال هذيك ماشي بحال ديال هذيك، والماكله اللي كاينه في هذيك هذه ديال الشلايض والصلاح كلشي هذه جوده. الاخرى تصلح غير للطياب. الطياب وفيها الحموضة. حامضه شوية. امال هذوك المواد اللي كيديروا لهم تقريبا بحال بحال. بحال بحال. بحال بحال، ماشي زعما تقول هذه محمية على حسب الحشرات. محمية مغطيه في la serre. دابا فهمت الله يجازيك. كاين لفت ما شاء الله 4 دراهم باش كيطيح الجملة. 4 دراهم هو اصلا كتعبروا ماشي بالصندوق. كيلو. خيزو. خيزو 7 دراهم 6 ونص. انا هاد خيزو دابا بحال هاك كنت كنسحب لي ديال الفريغو. لا ولا. ساعة قالوا لي كاع ما كاين ديال الفريغو. كلشي لا ولا. الفريغو ما كاينش خيزو ديال الفريغو. ما كاينش فريغو. ما كيصبرش هو الفريغو. هو اللي تقلع كيتحيد ليه الورقة ويغسلوه. ويغسلوه ويدخل السوق. يعني صحي بحاله بحال الاخر. وشحال داير هذا الكيلو؟ هذا 7 دراهم. 7 دراهم ما شاء الله. يعني هذاك الفرق بينهم على الاخر هو الورقة. الورقة صافي. الورقة 7 دراهم تبارك الله. طيب اخوه الاخوات كتشهي الخضرة هنايا في سوق الجملة، والله الا كتشهي ما شاء الله. هذه نافيل. هذا صنقيل. صح؟ صنقيل ديال العصير. صنقيل. ماكله وعصير. ماكله وعصير بجوج. صنقيل. هذا هو. كيكون ما كيكونش حامض. لا ما هو. مزيان تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الخير موجود. جلبانه ها هي جلبانه. جلبانه 12 درهم. 12 درهم. مليحة هذه غليظة تبارك الله فيها الحبوب زين ما شاء الله. الفلفله هي حتى هي الفلفله 15 درهم. 15 درهم. 15 درهم 15 درهم الكيلو. كيلو. وهذا اسمه هو هذه اللوبيا الخضراء 17. 17 درهم. 17 درهم في سوق محيريش اليوم للجملة. اثمنه يعني اثمنه طالعه شوية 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 بحال هذا الشيء كيكون قليل وعليه الطلب. عليه الطلب. ولكن الطلوع ماشي من سوق محيريش، الطلوع من الاصل. من الاصل. من الاصل. ال courgette شحال لحق اليوم؟ 120 درهم 130. 120 درهم 130 باش كتقام؟ كتقام تقريبا شي 6 دراهم. 6 دراهم تقريبا الكيلو. 6 دراهم الكيلو. مزيانه. هذه بطاطا الحلوة 6 دراهم، 6 دراهم. أنا هذه ما شاء الله. هذا السي عبد الله من التجار تبارك الله اللي في سوق محيريش المعروفين. يلاه جا عنده دي السلعه، يلاه دخلت الكاميون، يلاه خوا تبارك الله ما شاء الله. هاد التفاح الغليظ السي عبد الله اش داير؟ اخويا كيتباع 13 درهم. 13 درهم. تسوقنا 5 ريال مليح. واخا السي عبد الله، السلام عليكم. عليكم السلام. بارك الله الله فيكم. يحفظك أخويا مشكورين. السيد. ما شاء الله، ما شاء الله انت السي عبد الله من الناس اللي يشهدوا عليك بانك عندك الجودة ما شاء الله. مليح. معروف من كنديرها الجودة، ما كنديرهاش. من التجار هون ديال جملة الخضر في سوق الجملة الجودة السي بامحريش. وليد، الله يجزاك. السي عبد الله الحياني معروف بالجودة ما شاء الله. هذا الشيء راكم شفتوه الاخوات في الفيديو، يعني ماشي غير كلام. تحياتي خويا، الله يوفق، الله يوفق. ما شاء الله الاخوة والاخوات. إذا الإخوة والأخوات، يعني كنت معكم في هذه الجولة يعني الخفيفة في سوق أمحريش لبيع الجملة، بيع الخضر بالجملة هون في مدينة قليميم. يعني هذا واحد من الأسواق الإخوة والأخوات، رغم أنه نقدو نشوفوه صغير، ولكن إلا جينا نشوفوه على مستوى الخضرة اللي كتدور فيه، شوفوا شحال ديال الخضرة كتدخل له وكتمرق منه، فراه كيبقى من الاسواق الصراحة المهمة في جنوب المملكه، الاسواق المهمة لبيع الخضر بالجمل. نتمنى الاخوة والاخوات على انكم تكونوا يعني نكون قربتكم اكثر من هذا السوق، عرفتكم عليه، ونتمنى مولي على انني نكون قربتكم من اثمنه الخضر بالجملة اليوم هون في مدينة قليميم اليوم 8 مارس 2026. يعني أثمنة كتبقى مرتفعة، خاصة بعض الخضر كتبقى الأثمنة ديالهم مرتفعة، يعني من الأصل ديالها مرتفعة. نتمنى إن شاء الله على أنها ترخص في القديم من الأيام. السلام عليكم الإخوة والأخوات، حاولوا تبارطاجوا الفيديو، حياكم الله.